اللهم إننا في آخر جمعة من السنة، فيا رب اجعلها جمعة الخير، وأمطر علينا فيها برحمتك وغفرانك، اعفو عنا وتجاوز عن سيئاتنا، هب لنا يا رب من خيرات الأرض والسماء. اللهم اجعلها نهاية كل ألم وحزن وهم وضيق. اللهم اجعل السنة المقبلة سنة عزة وفرح وسعادة وتحقيق كل الأمنيات. اللهم أريح كل قلب لا يعلم بحاله إلا أنت، وابعد عنا جميعا الهم والضيق والشقاء. اللهم أمين.